أهلا وسهلا فيكم. أتمنى تكونوا مبسوطين من فيديوهات الوصفات اللي بعملها، وحابة أطلب منكم إنه تعملوا اشتراك في القناة وتفعلوا جرس التنبيه، خاصة إنه 94% من مشاهدين الفيديوهات غير مشتركين، وأكيد اشتراككم بالقناة مهم ورح يساعدنا على الاستمرار. بما إنه الأجواء صارت باردة، قررت إنه وصفتنا اليوم تكون وصفة شوربة المشروم بالكريمة. والمشروم أو الفطر مفيد جدا، غني بالبروتينات والألياف الغذائية، وفيه العديد من الفيتامينات والمعادن، بيساعد على تعزيز المناعة ومكافحة الأمراض. الوصفة سهلة ومعروفة، لكن اليوم رح أفرجيكم طريقة عملها حتى تحصلوا على ألذ طعم. مكونات تحضير شوربة المشروم بالكريمة: نص كيلو من المشروم مقطع إلى شرائح، معلقتين طعام من الزبدة، معلقة طعام من الطحين، ملح وفلفل حسب الرغبة، رشة من الزعتر والبقدونس الناشف، فصين ثوم مهروسين، بصلة كبيرة مقطعة إلى مكعبات، كوب من كريمة الطبخ، وكوبين من مرقة الخضار أو أي نوع من المرق، وزيت الطعام. بالنسبة للمشروم لا يفضل إنه ينغسل بالمي لأنه مثل الإسفنج بيمتص المي. طريقة تنظيفه باستخدام فوطة مطبخ مبلولة، وبنمسحه بشكل كتير منيح حتى نشيل عنه أي غبار أو أي أتربة لازقة فيه. في طنجرة على النار أول شي بنضيف الزبدة، وعشان الزبدة ما تنحرق بضيف عليها شوية من زيت الطعام. بعد ما تذوب الزبدة بضيف عليها مكعبات البصل، وبحركهم حتى يصير البصل شفاف. وبعدين بضيف الثوم المهروس وبقلبه مع البصل حتى تصير ريحته فواحة. بضيف المشروم وبقلبه مع البصل والثوم، وبعدين بنحط ملح وفلفل حسب ذوقنا ورغبتنا. وزي ما بتلاحظوا انه بدأت تنزل مية المشروم، بنتركه على النار وبنقلبه حتى تنشف المي. وهيك بتكون نشفت مية المشروم. رح أضيف الطحين وبقلبه على النار حتى ما يظهر طعم الطحين في الوصفة. نضيف مرقة الخضار، وممكن استعمال مرقة اللحم أو الدجاج حسب تفضيلكم. بغطي النار على حرارة متوسطة، ورح أغطي الطنجرة لمدة 5 ل 7 دقايق حتى يستوي المشروم. نضج المشروم والمرقة غليت، رح أضيف عليهم كريمة الطبخ وبقلبهم مع بعض.
وفي الآخر بضيف رشة من البقدونس الناشف والزعتر الناشف، رح يعطوها طعم رائع ومميز. يا ريت لو بتقدروا تشموا ريحتها قد ايه بتشهي، عن جد لازم تجربوا هاي الوصفة. لو بتحبوا ممكن تزينوها برشة من البقدونس أو الزعتر. بحب أكل جنبها خبز محمص، رشيت على الخبز شوية زيت زيتون وزعتر ناشف وحمصته في السخان، وممكن تحمصوه في الفرن، بيضيف طعم رائع مع الوصفة. وصفتنا سهلة وشهية ومتأكدة رح تعجبكم. شاركونا برأيكم في التعليقات، واعملوا لايك وشير للفيديو واشتراك في القناة، وشوفوا الفيديوهات السابقة، ولا تنسوا تفعلوا جرس التنبيه حتى توصلكم الوصفات الجديدة. وصحة وهنا مع فليفرز باي رنا.